واعاده النظر في التوقيت ديال التعليم. واه بنادم كيقرا 8 12 6 موظف، هذا عطية salaire شريف، عطية salaire، دير ليه salaire، دير ليه salaire شهريه، voilà، خدام من 8 12 2 6. والجودة ديال التعليم غنركز عليها، هذه نقطة مهمة جدا. ما بقيناش كنطلعوا مثقفين، نطلعوا كتاب، نطلعوا صناع راي، ولينا كنطلعوا روبويات باش كيخدموا 8 12 2 6. وهادشي الا خرج مع 6، سيروا قلبوا على ceux qui مساكن كنعرفهم يشاغيط في الخدمة ديالهم، كيبقاو الليل كامل، اللي ما خرج حتى 9، اللي ما خرج حتى 10، اللي مع 12، اللي كي valider في un mail مع 5 ديال الصباح، وهذا هو بنادم وما. المهم هذه قصة اخرى غادي نرجعوا لها ديال الخدمه. التعليم خصنا نعاودوا في التوقيت ديالو. اسمح لي، وليدات يمشيو يقراو من 9 3، كلشي مشى لدارهم، السلام عليكم، سير وليدي لداركم، راه عندك ما دير، تمشي تلعب شويه، تشوف والديك، تخرج تمشي دير شوية الرياضات، تمشي دير. لا، حنا 8 12 6 وعطية الواجبات، ما كاين غير طرق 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 طرق. علاش؟ الله اعلم. دي معاك، دي معاك وشكاير، واو واو، تقول بنادم لا لا لا، ما يمكنش، والله الا غادي بمنظومة خاطئه كلها من الاول حتى الاخر ديالها. ولينا كنخرجوا روبويات. علم لي بنادم باش يخرج، هذا يشد ديال ال marketing، وهذا غادي يشد لي هذه، وهذا غادي يشد لي ال commercial، وهذا غادي يشد لي سميتو، وكتبقى عباد الله مناحره على الفرتيت، على القوت اليومي، على.